الله يعطي ايام احلى من ايامنا. لا سامعك يا سلطان، امك ما عجبت ايامنا. ما هيك قصدي، قصدي ان شاء الله بيحقق احلامه ودو ما يتعذب مثل ما نحن تعذبنا. قليل اللي صار. على شو عم تنغمي؟ إذا مش خايف على حالك مش خايف على ابنك؟ ارميها على الله. أنا خلقت هون وابني خلق هون وراح يربى مثل ما ربيت أنا. كنت بتمنى خبره خبرية حلوة عني وعنك، مش عن العذاب يلي عشناه أنا وياك.